pour l'exercice, c'est résoudre dans R l'inéquation suivante. Il y a 2x plus 3 facteur ناقص 3x plus 7 supérieur strictement à 0. يعني أكبر قطعا من صفر. Alors باش نحلو هاد لو ستيل ديال لي زينيكواسيون كنا شفنا بأن غنحلوهم أول حاجة كمعادلات après غنديرو لو طابلو دو سيني و après غنسجلو لا سوليسيون ديال l'inéquation. Alors la première étape هي نحلوها كمعادلة. Alors pour la résoudre كمعادلة c'est simple. Au lieu de faire أكبر قطعا من صفر يعني supérieur strictement à 0 c'est égal à 0. Alors هذه هي المعادلة. Alors 2x plus 3 facteur moins 3x plus 7 égale à 0. Le produit de deux nombres كيساوي صفر. Alors واحد فيهم au moins كيساوي صفر. Alors soit 2x plus 3 égale à 0 ou bien moins 3x plus 7 égale à 0. Bien sûr ça marche juste pour le 0. اما بالنسبه مثلا pour 3 ولا 4 ولا 5 راه كاين لو برودوي دو دو نومبر كيساوي 3 دون ار راه كاين ما لا نهايه راه 3 في 1 كتساوي 3 1 في 3 كتساوي 3 الوغ ما يمكنش نقول هذا كيساوي 3 وهذا كيساوي 3 هذيك سي اون فوت غراف باسكو سي 9 و9 ماشي هي 0 الوغ هنايا كنديروا اما 2x plus 3 égale à 0 ou bien moins 3x plus 7 égale à 0 alors 2x plus 3 égale à 0 ou bien moins 3x plus 7 égale à 0. Alors, on va la petite équation. هذه équation du premier degré. Il y a 2x égale moins 3. X c'est moins 3 sur 2. Ou bien moins 3x égale à moins 7. X égale à moins 7 sur moins 3. Il y a 7 sur 3. Alors, شحال عندنا من solution عندنا deux solutions, إما 7 sur 3 et moins 3 sur 2. Alors, la question, c'était pas résoudre l'équation. Comme quand il y a حل المعادلة أو la résoudre l'équation. Maintenant, شنو غنديرو داك l'ensemble des solutions اللي هو S et غنديرو moins 3 sur 2, point virgule, 7 sur 3. Mais l'équation, c'était résoudre l'inéquation suivante. يعني غنحلو المتراجحة. Alors l'étape الأولى هي نحلوها كمعادلة. l'étape الثانية هو le tableau de Sini. Alors pour le tableau de Sini, on a x, ça varie من moins l'infini jusqu'à plus l'infini. أول معادلة من الدرجة الأولى اللي حليناها هي 2x plus 3. La deuxième c'est moins 3x plus 7. Et maintenant je veux pas le signe idéal juste 2x plus 3. Et je veux pas le signe idéal juste moins 3x plus 7. Mais je veux le signe idéal, le produit. Alors, troisième cas, je vais mettre le produit. Alors, 2x plus 3, facteur, عامل, مضروبة, moins 3x plus 7. Alors, les solutions ديال 2x plus 3 عندنا une solution اللي هي moins 3 sur 2. Et pour moins 3x plus 7 عندنا une solution اللي هي 7 plus 3. غنحطو هاد لي دو solutions في هاد المجال mais غنحترمو l'ordre. Alors on a moins 3 sur 2 est plus petite que 7 sur 3. Alors je vais mettre moins 3 sur 2 ici et 7 sur 3 là-bas. Alors 2x plus 3, la solution d'ILA est moins 3 sur 2. Alors je dois mettre le 0 ici. Et c'est pas la solution d'IL moins 3x plus 7. Alors je vais rien mettre là. Et بالنسبة le produit, bien sûr, on dit 2x plus 3 ici. Je كاتبه لكم لا. هذه راه كاينه هنايا 2x plus 3. Voilà, 2x plus 3. هذا القوس. Alors كاينه حتى هنا. Alors je dois mettre le 0. غندير لو 0 ديالي. بالنسبه ل 7 على 3 هو الحل هو الحل ديال المعادله الثانيه ماشي المعادله الاولى. alors ما غنديرش لو 0 هنا. غندير الحل 0 بالنسبه لناقص 3x زائد 7 وهو الحل حتى ديال هذه حلوت كاينه ناقص 3x زائد 7 في هذه المعادله هو جداء. الصفر في اي عدد هو 0. وشنو كنعرف على جدول الاشاره ديال المعادله من الدرجه الاولى؟ après le 0 يعني من 0 حتى لبلوس لانفيني كندير هنا لو سيني دو ا يعني الاشاره لعدد ا و ا هو المعامل ديال x
او ما قبل من صفر يعني من موال انفيني حتى لهاد الصفر كندير عكسوها يعني عكس ديال داك لو ستيلي. الوغ بالنسبه ل 2 اكس بلس 3 المعامل ديال اكس هو جوج، الوغ الاشاره موجبه، جوج عدد موجب، الوغ من صفر حتى لبلس لانفيني غيكون موجب، وما قبل من صفر غيكون سالب. غنمشي دابا لناقص 3 اكس زائد 7. اكس المعامل ديالو هو ناقص 3، ناقص 3 سالب، غنمشي حدا صفر، من صفر حتى لبلس لانفيني غيكون سالب، وما قبل غيكون العكس ديال سالب اللي هو موجب. ودابا باش نعمرو اخر خانات يعني كندير لو برودوي، السالب في الموجب هو سالب، الموجب في الموجب هو موجب، والموجب في السالب هو سالب. الوغ هذه هي لا بروميير زيتاب وهذه هي دوزيام ايتاب. لا تخوازيام ايتاب هي اللي كنحتار فيها لا سوليوشن، وباش نصايب لا سوليوشن كنمشي ونشوف اكزاكتومون شنو بغاو مني. résoudre dans R une équation 2x plus 3 facteur moins 3x plus 7 supérieur strictement à 0، أي أكبر قطعا من صفر. أكبر قطعا من صفر هي عدد موجب، ولكن موجب قطعا، ما يكونش فيه صفر، موجب قطعا يعني صفر ما يكونش حل. الوغ الا كان صفر حل نورمالمون هادو اللي كيكون فيهم صفر كنديروهم فيرمي كيما شفنا، مي مانون شنو ما فيهم صفر، اكبر قطعا يعني المجال غيكون اوفير ماشي فيرمي. الوغ غنشوف فين كاين موجب قطعا. عندنا هنايا لو موان اي نيجاتيف عدد سالب، هنا لو موان عدد سالب، الوغ لو بوزيتيف عندي هنا يعني حتىلاش عندي مناش من موان 3 sur 2 حتى ل 7 sur 3. الوغ لو سوليوشن سي لانترفال موان 3 sur 2 jusqu'à 7 sur 3. علاش اوفير؟ كما قلنا على ود اكبر قطعا من صفر، ماشي اكبر او يساوي صفر. كون كانت لا كيسيون هي اكبر او يساوي صفر، كون كانت لا كيسيون هي حل في R 2x plus 3 عامل ناقص 3x زائد 7 أكبر أو يساوي صفر، ليكواسيون غنحلها بنفس الحل، يعني لا ميثود الأولى غتبقى هي. بالنسبة ليطاب الثانية ديال لو طابلو دو سيني غيبقى هو لو ميم، مي جوست اس لونسومبل دو سوليسيون اللي غيتبدل. أكبر أو يساوي صفر هي موجب أو يساوي صفر، هنا عندنا سالب، هنا عندنا سالب، هنا موجب، وهنا عندنا لي زيرو. الوغ غيكونوا حتى الاعداد ناقص 3 على 2 و7 على 3 حتى هما داخلين في لو سوليسيون. الوغ لونسومبل دي سوليسيون غيكون هو لانترفال فيرمي، يعني المجال المغلق من ناقص 3 على 2 حتى ل 7 على 3. maintenant الا كانت عندي لا كيسيون هي 2x plus 3